السلام عليكم بنات، جيت نهضر لكم على هاد الصابونه. هذه صابونه الودع. هذه صابونه الودع، غير الكرتونه ديالها لحتها لان فزقات ليا لحتها. Alors هاد صابونه الودع تبيض الوجه، كتزيل الاثار ديال الشمس، كتزيل الحبوب الخاصة اللي كتنتج على حب الشباب، الرؤوس السوداء، كتحيد الكلف ديال الشمس، كتزيل الخلايا الميتة وكتبيض الوجه بواحد الطريقة زوينة. شوفوا البنات هاد الحبيبات هادو ديال الودع، هاد الحبيبات اللي كتديري هاد الصابونه بحال gommage، كتخلي لك الوجه ديالك زوين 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 بزاف. ننتقلوا لهادي ديال الماعز، صابونه ديال الماعز de chèvre. هادي تحتوي على حمض alpha hydroxy بفضل البروتينات، ينظف البكتيريا المسببه لحب الشباب وشد المسام ويعطي اشراقه للوجه. يعني عنده واحد الفيتامينات الاليفة، لانكم عارفين حليب الماعز راه تقريبا يشبه الحليب الام، فدوك الالياف ال hydroxy اللي فيه كتخلي الوجه بياض، كتحيد منه البكتيريا اللي كتكون ديال الحب الشباب ولا ديال بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا عندنا في الوجه داخل الجلدة مع الماكياج وداكشي. بفضل هاد جوج صابونات، هاد الصابونات ديالنا بصراحة لقينا عليهم استحسان، كنشكروا مايفا. وهذا صابونات الزيت التين الشوكي، صابونات الزيت التين الشوكي اللي منظف ممتاز، مضاد للشيخوخه، كيشد المسام، كيشد الوجه، كيحيد التجاعيد اللي كيكونوا ما بين تحت العين ولا حول العين ولا حول الفم. يعني انتم عارفين الزيت التين الشوكي غني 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 بالفيتامينات. فكنقدم لكم هاد المجموعة ديال الصابون، وعندنا حتى صابونات حليب الحماره. ها هي صابونه حليب الحماره اللي كتبيض حتى هي الوجه وكتحيد الكحوليه وكتنقي الوجه وكتحيد الرؤوس السوداء. يعني هاد الصابون اللي عندنا حنا ديال مايفا تبارك الله، من الصابون كيهضر على راسو وكيشهد براسو، لاننا عندنا الصابون ديالنا تبارك الله فيه مزايا وفيه واحد الفيتامينات اللي تبارك الله حقيقيين، فيتامينات اللي من حليب الحماره، حليب الماعز، الزيت الشوكي ديال الودع، وعندنا حتى صابونه حليب الناقة، وعندنا صابونه l'aloe vera. يعني حنا عندنا المنتوجات ديال l'aloe vera. كنتمنى لكم التوفيق ومرحبا بكم، اللي بغات شي حاجة اهلا وسهلا.